السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله. هذا الفيديو اخواني اخواتي بالنسبه للمتقاعدات والمتقاعدين، على حسب الضريبه اللي سمعت بانه غادي يحيدون الضريبه من المعاشات ديال المتقاعدات والمتقاعدين. اخواني اخواتي بقاو معي حتى النهايه، وهذا الفيديو راه فيه ما يتقال وهذا الموضوع راه فيه ما يتقال. وكما العاده ما تنسونيش بالاشتراك والتعليق والاعجاب ديالكم اخواني اخواتي. الأيام سمعنا واحد الخبر من الحكومة وبالأخص من وزارة المالية والاقتصاد، كيهضروا على القضية ديال الضرائب بالنسبة للمتقاعدين. هاد الضرائب إخواني أخواتي، راه حنا ملي كنا خدامين كانوا كيقطعوا لنا الضرائب. فاش كنا خدامين كانوا كيقطعوا لنا ضرائب الأجرة ديالنا، وكانت كتجينا واحد الضريبة اللي هي كبيرة، ماشي ضريبة والسلام. ولهذا المتقاعد ملي كيخرج من التقاعد ديالو كيسالي كيدوز واحد 30 عام ولا 35 ولا 40 ولا 45 عام، كل واحد على حسب شحال كيدوز في الخدمه ديالو، وهي كتقطع له ديك الضرائب حتى كيوصل للنهايه ديالو. وملي كيخرج التقاعد كتبقى ديك الضرائب لاصقه له ظهرو حتى كيموت ولا ما نعرف. ولهذا هذه هي ما سمعنا بان وزير الماليه والاقتصاد هذا في الحكومه كيقول باننا غادي نحيدوا الضرائب المتقاعدين واحد النسبه مئويه، وواحد النسبه راه غادي تبقى عندهم الضرائب على ظهرهم. حنا هاد الضرائب هادي راه خصها ما تكونش نهائيا. راه المتقاعدات والمتقاعدين راه مهلوكين في هاد المغرب هذا. احنا ما كنهضروش على انك الضرائب راه ماشي هما المشكل، راه المشكل راه في الاجره، في المعاش ديال المتقاعدات والمتقاعدين. راه مهلوكين عباد الله. راه انا لحد الان انا متقاعد هذه 10 سنين باش خرجت التقاعد. دابا انا عندي 70 عام في العمر ديالي ومازال كتقطع لي الضريبه من المعاش ديالي. المشكل اللي كاين راه الضريبه غير خليها بالنسبه لينا حنايا المتقاعدين. ما تيقولكش حيدنا الضريبه. المتقاعدين كيطلبوك الزياده ديال المعاش، الزياده تكون صحيحه، من الزياده ديال اللي غادي يعيش بها المواطن، يعيش بها بالقيمه ديالو، بالشخصيه ديالو، وبالقيمه ديالو. ماشي ديك الزياده ديال 2 فرانك تقولوا حنا زدناها كمتقاعد. سكتونا من الصداع. المتقاعد ما عمرو ما غادي يسكت، راه غيبقى ديما يهضر، لان الظروف ديالو، المعيشه ديالو، الحياه ديالو في سيرتو في هذا الوقت، ومازال غادا كتعقد الامور وغادي كتغلى المعيشه وكتغلى بزاف ديال المسائل. راه المتقاعد غادي وكيرجع للور. المتقاعد دابا راه خصك انت تزيد له شي حاجه اكثر واكثر من داكشي اللي خصك تعطيه، لان المتقاعد دابا صحته مشات، الشباب ديالو كله قضى في التماره والمشاكل والتماره والصداع، وكنا كنخدموا ليل ونهار و12 ساعه و14 ساعه وبلا حقوق ولا قوانين. كنا كنخدموا كنقولوا حنا خدامين، غير السميه ديال الخدمه، ولكن ما كناش عايشين شي عيشه مزيانه. دوك الناس اللي كانوا خدامين، واش دابا هاد الناس، هاد مثلا الموظف ديال دابا ولا الاجير ديال دابا خدام راه عايش مزيان وبخير وعنده داكشي اللي بغا؟ راه مسكين لاصق ديك الخدمه ديالو وعايش مكرفس ومأزم ومعذب كما عشناها حنايا والسلام. وحنا خرجنا متقاعدين وحنا باقيين متأزمين وناقص كلشي الحوايج اللي ناقصنا في حياتنا. ولهذا هذاك الشيء ديال الهضره وداك الشيء ما عندنا ما نديرو به. وبالاخص الاخوان والاخوات اللي كيهضروا على الشيء ديال المتقاعدات والمتقاعدين، ما تبقاوش تقولوا راه كاين اخبار مفرحه ولا اخبار مزيانه ولا اخبار شي حاجه في القنوات ديالكم اخوتي. راه ما كاين حتى شي حاجه مفرحه وما كاين حتى شي حاجه اللي هي مزيانه بالنسبه للمتقاعدات والمتقاعدين هنا في المغرب. راه حنا باقيين كيما خرجنا، راه حنا باقيين. راه كيما زدنا من كرشماتنا راه حنا باقيين. الصراحه هي هذه. راه حنا خدمنا بالجبين ديالنا وبالثمره ديالنا وبالعقل ديالنا، خدمنا باش وصلنا لهذا الشيء هذا، وراه حنا باقيين عايشين بالزز والسلام في هذه الدنيا هذه. راه ما كاين حتى شي حاجه اللي هي وصلنا لها زعما وبغينا داكشي اللي بغيناه، راه ما كاينش. خطينا من دوك الناس اللي داروا شي حوايج داكشي اللي بغاو هما، وداروا داكشي اللي بغاو هما، قال لك راه حنا وصلنا راه درنا، راه حنا كنعرفوا داكشي كامل، حنا كنعرفوه. حتى حنا راه حنا جاونا فرص باش نديروا فلوس ونديروا الملايير ونديروا الملايين، ولكن لا، حرام علينا باش نديروا داكشي هذاك. حنا ما كنستغلوش. حنايا كنخدموا واحد العقليه ديالنا اللي هي صافيه، كنخرجوا بوجهنا حمر وبراسنا مرفوع، حتى واحد ما كينعاد فينا وحتى واحد ما كيهضر فينا. ولهذا حنا في هذا البلاد راه الانسان كيبقى كيخدم واحد الخدمه اللي معقوله وكيخدم هذا، ولكن في التالي راه كيبقى مهلوك، كيبقى في العذاب وكيبقى في المشاكل.
واش انت دابا الانسان انا باقي كاري، انا السكنه ساكن فيها راني كاري دابا، باقي في الكرا وباقي في المشاكل ديال الكريديات والبنكا، ومازال 36 عام دوزتها ديال السيرفيس ديال الخدمه. 36 عام راه ماشي ساهله باش نخدمها، في التالي نخرج تقاعد ونخرج بانني والو حتى حاجه ما عندي، باقي حاصل في الكرا، باقي حاصل في الماء والضوء، باقي حاصل في الطبيب، وباقي حاصل وباقي حاصل وباقي حاصل، بزاف ديال الحوايج حاصلين فيهم. علاش هاد الحياه هادي؟ ها واش هاد الناس واحد مرة سمعت بأن شي مسؤول كان داز في شي حكومة هنايا هادي شحال، وقال بأن هاد المتقاعدات وهاد المتقاعدين اللي عندنا ما كيبغوش يموتوا دغيا، لأنه بغا يدخل مع الله سبحانه وتعالى، قال له خصك تدخل هاد الناس هادو خرجوا تقاعد، خصك تسالي معاهم، شفت لهم عزراين، شفت لهم الروح ديالهم يمشيو علينا من هنايا، ما يبقاوش عايشين معانا. واش انت ما غاديش تكبر، ما غاديش تشرف، ما غاديش تتقاعد؟ انت غادي تتقاعد غتشد بالملايين، بالملايين كتدخل لك انت في الشهر التقاعد ديالك، انت غتخرج غتخدم 5 سنين وتخدم هذا وغتخرج بخير مع راساتك. اما حنا كنخدموا سنوات وسنوات والليالي والنهارات والايام والشتاء والصيف وكل شيء، وفي التالي كنخرجوا الله كريم. ها هادشي راه ماشي معقول. الضريبه غيخليوها، انا ما جيتي انايا ديك الضريبه غيخليها، زيدني اخويا في المعاش ديالي، عطيني المعاش ديالي. راه كاين اللي كيربح، انا شفت واحد الفيديو واحد المره، واحد السيد كيبين لنا واحد الورق ديال باه، بان باه كيربح 200 درهم عباد الله في التقاعد ديالو. واش 200 درهم؟ شنو هي 200 درهم؟ ها وكاين اللي كيربح 500 درهم، وكاين اللي كيربح 1000 درهم، وكاين اللي كيربح 1500، وكاين اللي كيربح 2500. اش غدير لهم؟ اش غدير لينا؟ و300 درهم و400 درهم شنو غدير لينا؟ اش غدير لينا هاد الشيء هذا؟ ها سالين غادي نوصل لهاد الشيء. راه التقاعد، الناس اللي كتجي التقاعد في دول اخرى راه كلشي عندهم امتيازات كثار منا حنايا، عندهم الترونسبور فابور، عندهم الاطباء فابور، عندهم بزاف ديال الحوايج اللي عندهم امتيازات علينا حنايا. حنا خصك تسافر تخلص، تمشي للطبيب تخلص، تمشي اي حاجه تخلصها. وكاين شي مواد اللي عند دوك الناس اللي على برا، وكاين دول عربيه عندهم هادشي هذا، ماشي خلينا من اوروبا ولا امريكان ولا كندا ولا شي حاجه، هذوك بوحدهم. حنا كاين واحد الدول عربيه حتى هما عندهم امتيازات علينا حنايا. راه مشى للمارشي مثلا المارجان ولا مشى لشي سوبر مارشي، راه كاين شي مواد كيشريهم فابور من عندهم، ما كيديهمش، ما كيخلصوهمش. حنا خصنا كلشي نخلصوه، كلشي خصك تشريه، تشري خضره، تشري ما شاء الله وصافي. ولهذا خوتي المغاربه ما نبقاوش نهضروا على المتقاعد بزاف، ما نبقاوش نقول بلا المتقاعد، راه حتى حنا خصنا نخرجوا نشوفوا الدنيا، نشوفوا الحياه ديالنا. بالنسبه لي الله اكبر كبيره. بالنسبه لي انايا المغرب ديالي انا تساريت فيه كامل تقريبا، المغرب ديالي كله تساريته وشفتو الحمد لله بالنسبه للخدمه اللي كنت خدام فيها. ولكن خصني نخرج انا فواج ونشوف الدنيا ونشوف المناظر اخرى، ونشوف ما نبقاش مقابل كنخمم وهاز يديا الكراهم والكرا جاي، مول هاد الضو جاي، مول الماء جاي، ها المشاكل، ها المرض انا مرضت انا ها. راه ماشي حياه هذه، حنا عايشينها ما عرف كيفاش عايشين في هذه الحياه هذه. ولهذا اخواني اخواتي، بالنسبه للناس اللي كيهضروا على المتقاعد تيقولوا بان راه كاين اخبار ساره، ما كاينش شي اخبار ساره، سالينا. كنشكركم على المتابعه ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله باش تدعموا هذه القناه، راه ديالتكم ماشي ديالي انا بوحدي، وكنتمنى ان شاء الله باش يوصل هذا الميساج للمسؤولين كاملين. الى اللقاء، مع السلامه.